بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد و آلہ وبارک وسلم وصلی علیہ ناد علیم مظہر العجائب تجدہ عون لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ عون لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجائب مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب تجدہ لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بنبوتک یا رسول اللہ و بولیتک یا علی یا علی یا علی بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علیم مظہر العجائب
تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وبارك وسلم وصلي عليه. نادي علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجائب مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولدك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي مظهر العجائب
تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وبارك وسلم وصلي عليه نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجدون لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجائب مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي.
نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عن لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي.